السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن الرطوبة وتأثيرها على المنتج البلاستيك. وطبعا الرطوبة العدو الأول للبلاستيك. تنقسم مشاكل الرطوبة لجزئين: عيوب بالمنتج وعيوب بالتصميم. عيوب المنتج تنقسم لقسمين: عيوب ظاهرة وعيوب غير ظاهرة. أول عيب في العيوب الظاهرة التشبيح، وده بيبقى عبارة عن نقط منتشرة على سطح المنتج كأنها قطرات مية، وتبقى انتشارها في اتجاه خطوط الحقن نفسها، يعني بيبقى مركزها من نقطة الحقن منتشرة على سطح المنتج زي في الصورة. زي ما احنا شايفين كده، الرطوبة مركزها نقطة الحقن ومنتشرة على سطح المنتج في اتجاه خطوط الحقن. تاني عيب فقاعات الهواء، ودي بتبان أكتر في الخامات الشفافة. بتلاقي لو أنت عندك منتج هتلاقي جواه في فقاعة هواء، ده غالبا بيبقى بسبب الرطوبة زي ما هو واضح في الصورة دي. زي ما احنا شايفين هنا فقاعات الهواء داخل المنتج. ثالث عيب الرايش، وده بيبقى بلاستيك زايد عن المنتج. رابع عيب درجة البريق، وده طبعا ان المنتج الخامة بتاعته مش متجففة مش هيبقى له بريق زي لو كانت الخامة بتاعته متجففة كويس. تاني نوع من انواع العيوب هي العيوب الغير ظاهرة، هي اللي انا ما اقدرش اشوفها بالعين المجردة ولكن محتاج اقيسها او تبان في اختبارات المعامل. واول عيب فيها تكسير روابط البلاستيك، وده اهم عيب، لان طبعا الرطوبة لما بتبقى جوه الفرن بتتحول لبخار ميه. بخار ميه عند درجة حرارة 220 بيبقى قوة مدمرة لروابط البلاستيك، وده بيضعف جدا من المنتج. وده طبعا مش هحس بيه غير لو انا عندي منتج بيتعرض لاحمال، لكن طبعا منتج من المنتجات اللي هي زي كوبايه طبق او اي منتج له مجرد شكل او وظيفه شكليه ما بيتعرضش لاحمال مش هيبان معايا. تاني عيب شروخ بالمنتج، وده طبعا بتبقى بنسبه ما تتشافش بالعين لكن تبان زي ما قلنا في المعامل، ودي طبعا بيبقى ليها تاثير سلبي في قوة التحمل للمنتج. تاني مجموعة عندنا من العيوب هي عيوب بالتصنيع، وهي أيضا تنقسم إلى عيوب ظاهرة وعيوب غير ظاهرة. عيوب ظاهرة ودي بتبان في فوران الخامة أثناء خروجها من الفرن، بمعنى إن أنا لو بعدت الفرن عن الاسطمبة وخليت الخامة تخرج بشكل حر هيبان في فوران فيها وفي فقاعات هواء، وعن طريق فرقعة بسيطة كده بتحصل من الفرن أثناء خروج الخامة. وعيوب غير ظاهرة دي بتبان في طول زمن التحضير، وده طبعا لان الخامه اللي بيبقى فيها رطوبه بيبقى فيها غازات فحجمها بيزيد جوه الفرن، طبعا بتحتاج مساحه اكبر او مسافه اطول للتحضير لجرعه المنتج بتاعك. لكن لو خامه منزوعه الرطوبه او مجففه فبتبقى محكومه في مكان اقل، فطبعا بتحضر نفس الجرعه في زمن اقل، وده طبعا معناها تقليل في زمن الانتاج الكلي وعدد انتاج اعلى، طبعا ده معناها تكلفه اقل. وبكده نكون ذكرنا أهم عيوب من عيوب الرطوبة اللي بتأثر على المنتج وعلى عملية التصنيع. ولقاء تاني إن شاء الله. السلام عليكم.